ان شاء الله الجمهور يكون فهم. اخر فقره في عدد اليوم، صوره وتعليق، ونختم هذا البرنامج الاخير في هذا الموسم. إذا صورة وتعليق، راح يعلقونا ضيوفنا الكرام خاصة على بعض الصور باختصار. الصورة الأولى لمن؟ الصورة لمن؟ التحية العسكرية هذه يا خويا، فهمنا من جبتها. خرج من القلب. خرجت من القلب. أنا موسوس 2018 درتها ونقدت الفريق. أنا موسوس عاود درتها في 2023 وهذه هي. لكن الحاجة الغريبة، أعطينا الفيديو اللي كان في أول مباراة أمام اتحاد العاصمة، كل الجمهور ينادي باسمك. أعطينا الفيديو. بوزيدي يا خويا علي، واش هو؟ عطينا ومن بعد نروحوا ليه. هذا premier match علي. بالي عسكري في تحية. هاي عسكري، جوز العسكر. premier match هذا اللي عطاني دفع و l'envie، وهنا وليت شوية confiant. خلاص c'est bon c'est bon، مشات. اعطينا الصورة الموالية لمهدي رابحي مع الفقيد رحمه الله عليه، الله يرحمه، محفوظ قرباج، نترحموا عليه في هذه الليلة. مهدي بقى quand même c'est un dirigeant اللي تعلمته معاه كامل. الله يرحمه. هذه في 2017 Coupe d'Algérie، دينا Coupe d'Algérie، وكي جينا صبناه هذاك الوقت كان هو رئيس الرابطة ربي يرحمه، ما كانش يخفي يقول لك انا CRB، كان مخبي مسكين في l'hôtel. كي ولينا ومن بعد انا نحيت la cravate هذيك تاع CRB، قلت له ما نقدرش نبدل، ما كانش médaille، donc بديت له ربي يرحمه ان شاء الله. كان محب لشباب، محب. رحنا شفناه les derniers temps قبل ما توفى، يهضرنا غير على CRB. يا ودي اخر مرة رحنا شفناه في المستشفى مع السي علي، ملي دخلنا ويحكي قالوا ريح يا وعلي، يقول له يا ودي، ويقول له شتي CRB ما عجبونيش انا، ما لعبوش مليح، هو مريض الله يرحمه مسكين، ربي يرحمه الله يرحمه. الصورة الموالية، عملت في الكثير من النوادي، هذه مولوديه بجاية، الموب، بسكره، اللونين تقريبا. Tu as gardé quand même une très bonne image عند. الحمد لله الحمد لله. هذاك je pense باللي bon الموب un peu spécial parce que درت صعدت معاهم deux fois deux accessions parmi les 10 accessions اللي عندي، زوج مع الموب، ce qui fait خلقت واحد وهذه هي. انا à chaque fois الحمد لله بالك نخلي بلاصتي مقيه. الصورة الموالية لمن؟ الصورة الموالية اخويا عبد الحق، هنا كان صغير. هذه مع عبد الحق بن شيخ، امام كنت صغير الله يبارك. الله يبارك فيك. عبد الحق اكثر من اخ. هذا عرس تاع سمير وخير ولا نبيل، جعلي هذو خاو تاع عدلان. الله يبارك، بالبركة عليهم. عبد الحق انا شوف كان مازالوا، ولكن يبقى صديق يعني عبد الحق. خويا عبد الحق انسان ما شاء الله، شتيه بزاف يعني. نحبه. Il est direct، il est honnête. الصورة الموالية، الصورة الموالية هذه مع بسكره، وين deuxième passage تاعك ما عجبك شوية؟ لا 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 لا، passage تاع بسكره ال meilleur passage. لا deuxième، non نهضر لك الاولاني. بديت الموسم début saison، درت recrutement مع تريعه، درت préparation 7 journées وحنا الاولين première division تفاهموا، و l'équipe نقدناها في l'aller avec كما قال اكساس. نتمنى نشوف بوزيدي درنا من ال début حتى la fin، وحتى la fin احسن موسم في بسكره معايا. وانا بفضل لي على كما قال ربي سبحانه، ولكن الناس اللي عاونوني منهم الرئيس تريعه واللاعبين، و toujours نخير deux piliers à savoir خوالد ولا الخضاري، وفورميت un groupe خرجنا يعني موسم exceptionnel. اعطيني الصورة النادرة لي اسمح لي بركة. تفضل. والرئيس بن عيسى bien sûr كانوا les deux، كانوا هما باش الصورة النادرة باش يشوفها علي بن شيخ. هذه صوره نادرة لي اي والله ما على بالوش علي بلي كان يلعب football حبيبنا. كان يلعب football. ها في الصورة هنايا تعرفت عليه ولا ما عرفت شكون. هيا ندير لكم quiz، شكون راه هنا؟ مهدي ربحي. مع journaliste actuel. منير بلقاسي، زميلنا منير بلقاسي لعب معاه. منير بلقاسي قاعد تحت، troisième à droite. troisième à droite والفوقه. انا راني quatrième كي تحسب. راه قدام هذاك اللي لابس noir. طويل. لا، لابس civil امامه. Voilà. لعبت هنا في فريق تاع الشعبة c'est ça؟ لا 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 لا، هنا c'est فريق اسمه Rapide بلكور. Rapide de بلكور. كنت Rapide. واش كنت تلعب؟ مدافع؟ لا لا، milieu terrain. كنت milieu terrain. تلعب شوية ولا؟ باش نهار نسيو نلعبوا ماتش مع علي نجيبوه يلعب معكم ولا؟ روح جيبو avec plaisir. بصح بالك بك petit pois. جيبو avec plaisir. يلعب معاك ولا ضدك؟ اذا معنا. هاي يلعب معاكم، تعرف تخير les joueurs. هاي الصور المتبقية باش نختموا حصتنا اللي صارت اليوم، صور اخرى جميلة دائما انا نشوفوا فيهم. زيد لنا صور، باقي الصور لمهدي ربحي. انا كنت في عمرك، كنت صغير. حشيشي. حشيشي ربي يرحمه، عمي بالعيد. هذه ثاني نهار la finale تاع 2017 مع بادو زكي، الله يذكره بالخير. نعم، الله يذكره. ويسلم عليكم. تحياتنا. دائما كان يعيط لي ويكورجني ويقول لي سلم لي على هو يشتي عليه بزاف. زيد لنا صور، باقي الصور مع السيد رئيس الجمهورية في النهائي. في النهائي. كان فرحان بقميص شباب بلوزداد يا اخي. فرح بزاف صح. هذه اخر الصور، خلينا رئيس الجمهورية الى اخر الصور.